مجرد شك شكا، هاشك شبيك. مجرد شك شكا، ها شك شبيك، تكش بوجهي لكن ها شك شبيك، اشك يغثك، ها شك شبيك، واذا غثك اشد حلقي بزين. الله. سبي ضعفا اشواقك سبق ون عليك انحق وون ولون. سبق ون. سبق ون، لا تحلف لان غيرك سبق ون حلف ان ما يخون وخان بي. الله الله. اشتظن تلحق علي الاوف لا لا، اشتظن تلحق علي الاوف لا لا، بليل وداع خد اشتعل. لا لا. لا لا، اقل ارجع يقل انتهت. لا. لا لا، لقد تم الوعد غصبا علي. الله الله. تردم بالقلب والتذ برد ماي ونارك بي حسنها. برد ماي. برد ماي تجرح ما يطلع برد ماي لكي لا تتهم فد يوم بي. الله الله. حبك يا ترف سلني علاني وخلى اللي قبل حدري. علاني. علاني، زعلت انت وزعلتاني علاني، ولحد الان انا مبدل علي. حتى الحايط فراقك حتاني اتاني ما تجي لكن. أتاني. حتاني، مو بس انت تتقلب، حتاني قمت وياك اتقلب علي. الله الله، وكسرت لك. صراير عشق روحي وكسرت لك، ونفس وقت المنازع. وكسرت لك. وكسرت لك طويل واعلى منك، وكسرت لك حتى تلوح من تبوس. الله الله، شنو هاي؟ يعني بحيث الواحد حتى ما تعبين وشدي. اكو مكان ثاني ايضا بها سراير. جرع دلك عدن صوبك قدامي، جرع دلك ودليك بحكي المر، جرع دلك اثقل كافي بسك، جرع دلك زعلت لك، جرع دل حقك علي. الله الله. بنادم بصورة بدل الظن، بنادم انجرحنا لكن ما بين، بنادم ابن حواء مو شرط يطلع بنادم، اذا حواء طلعت مو شادمي. الله. عبد الحسين، انت تكتب الوطن بوجع كبير، احنا ما نريد يعني نجعل من هذه الجلسة الحلوة عيد، ما نريد نذكر فيما مضى، لكن انت تكتب بالوطن، عشقك للوطن عشق يعني قد يكون يختلف. احنا كلنا ابناء هذا البلد، نحب هذه التربة الطيبة، لكن كل من بنسب ما معروف عند يعني الان نسبه اللي عندي عكس نسبه اللي عندك، لكن كلنا نحب هذا البلد. انت تكتب بلغه راقية جدا وعاليه عن الوطن. اقرا لنا ايش كتبت للوطن؟ مو لكل مقام مقال ابو ضي، فكتاباتي للوطن كلها عتب وبها حزن وهذا عيد. يعني نخليها في حلقة ثانية ان شاء الله. اي والله. الحلقة ثانية. بس بالنهار نسوي بالليل. العيد يحتاج للعيد. للعيد. ان شاء الله يا رب. ايوه. عبد الحسين، قصيدة كتبتها حسيت وصلت الى اعلى درجات الحب. كلهن نفس المستوى عندي انا، بس ما زال راح اكتب لك كل واحد ثاني عزيز يمر علي بالعيد. راح اقرا له. الله. واعتيادي بها دائما مقدما من التالي يطيح دمعتك علي اذا ما يجي. عيب من الناس يا دمعة ردي. عيب استحي من الناس يا دمعة ردي، ليش بصباح العيد دست على خدي؟ الله. ايش حالات اللي تحبه قبل ما يروح، بحالات اخر نفس من تقضي الانفاس، وحالات العيد اول يوم بالعيد، وحالات تجيني اول الناس. افكريج بصباح الخير يا فلان، وصباح النور منك تاج على الراس، تعال وجيب خدك واقتل الليل، وقبل خدك ضوء خدودك اللي ينباس. تعال تعال ايش عطلك ما جيت ليش بيك، اريد بيك افوز وارفع الكاس. تساويني بنظر عينك ويا الغير، اذا عينك عمت باوع بالاحساس، ولك شوف الورد ما يملك عيون، وبلحظه الشمه يميز الناس. الله الله. ايش قد تخطر ببالي والك اشتاق، ولا غلطة على بالك بيها اخطر، تعال اغلط وياي وانت معذور، مو انا اللي اعذرك انت. حتى صيام يفرق عن الاسلام، حسب جيتك يجوز يطول اشهر، تعال ومر علي حتى لو رمضان، اشوفك عيد قبل العيد وافطر. تعال شبيك دخلك جنة اشعار، وفرك احلى فرة بين الاسطر، ولك حتى السما من تحل القاع تظل شو مطر على القاع تمطر. تعال ايش عطلك ما جيتني شبيك، انا وبيتنا وشارعنا ننطر، كل ساعة اطلع اسمع صوت على الباب، ثار الباب ظل بروحه يسطر، ثار الباب ظل بروحه يسطر. الله يا عبد.